بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان، مثل ما عودناكم رحلات الصيد من هالبزول وانهار دجله. اليوم احنا في احدى الانهار في الجهد الخامس. اليوم شوفوا تشاهدون هذا الخشني، يعني شنو، سبحان الله، خشني كارثة، يعني قلة المياه. شوف شوف قلة المياه، قاعد ينجرف يمشي قدام، يدور شوي نصه، يدور نقر حتى يعيش، يعني الاكسجين ينقطع عليه قلة المياه هنا. شوف شوف سبحان الله، ملايين. شوف هاي الثروة الحيوانية الهائلة. شوف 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 شوف، راح اقرب لكم. هذا كله خشني، لا ويا شانق، لا ويا بوش، لا ويا بصبيط احنا نسميه، كله خشنه. هذا يعني سبب الحرارة وقلة المياه. هذا بالجهد الخامس. شوف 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 شوف، هسه اللي يريد يجي يحمل بيه كمات العدة بحيرة، يعيش عمه بالبحيرات، يذب بالبحيرات هم يستفاد منه. شوف شوف سبحان الله، شوف شوف شوفه كله خشنه. هذا يعني اكل. شوف شوف، شوفوا شوفوا، شوف، حاطيني سمك، يعني ما خشني. شوفوا كله خشني، العدة بحيرات ويذبيه. شوف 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 الله، هسه قاعد يمشي، يمكن ينجرف على الاغماق يتحول. هسه هنا انهي التصوير اخوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله بعد ان شاء الله لنا وياكم لقاءات تصويرات اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.